قالك سميكتك قالك شحال من عام انت ساكن هنا في هاد البلاصه؟ ما عاد عقلي يا ولدي، ما عاد مخي ولدي، ما من هنا مش من غدا كاين نهار اللي ظل واقف علينا كاع النهار، ما يخلينا ناكل بخواطرنا، ما يخلينا نشرب بخواطرنا، كل ما عالم به لله. بني قلتنا راه قرصت علينا الطب، وحنا 20 عام هادي وحنا عايشين في وسط الخنز، والملك صابرين على حقنا، قلنا حنا بغينا سكننا بحالنا بحال عباد الله. هادشي اللي كنطلبوا في الساكن، هادشي اللي طالبين، راه 20 عام هادي وحنا ساكنين هنايا، وتنخلصوا الكرا. وليداتنا يضاربون قتل داكشي من اللي قسم الله ويعطيو ليها هيايا، لا هي ولا راجلها، وناكريننا قالك لا هاد الناس غير هاجمن علينا، ما هاجمن عليهم والو، حنا باغينا الحق، حنا مع الحق. أنا كلنا، كلنا. 20 عام هادي وحنا كارين بس ساكنين هنايا ومحسقين، مرقمين لينا، واليوم قالوا لنا اللي تيجينا اللي فرح يعقمنا بالفرح، حنا ما عندنا فين نمشيو، حنا مظلومين، حنا باغينا حقنا. هاد الراجل المريض كي غندير ليه؟ كاين اللي تنبات عاسة معاه، يبات فايق ليك، يبات يشطح كاع الليل، يبات يغوك، يتغدى يقولك ما تغديت، يتعشى يقولك ما تعشيت، كي غندير ليه؟ ما غادي ندي في هاد البرد في هاد السمر. الغالب الله ما عندنا فين نمشيو، ما عندنا فين نخرجوا، ما عندنا لا باش نراهن لا باش نكريب، الغالب الله ما عندنا فين نمشيو، حنا باغينا حقنا. ماشي باغين شي حاجه اخرى، حنا بغينا حقنا، حنا مظلومين، حنا من نهار جينا حتى نخلصوا الكرا كنقلعوا من نفوسنا وتنعطيهم ليه هكايه، واليوم قال لك هاد الناس غير هاجمين علينا، حنا ما عندنا، ما غاديش نظلمهم، حنا بغينا عاد ديالنا، ماشي بغينا ديال الناس. قبل ما تخرجوا ما تنساوش ابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم وما تبخلوش علينا بتعليقاتكم وملاحظاتكم.